اليوم ويا اخوي المبدع احمد عاتي. الله يسلمك. اخوي احمد عاتي، شو تحب تقول لها اللي تخون زلمة على مود مادة؟ رخيصة. الله اكبر. والله عم احنا شعراء ونيتنا ما نكتب على هيك الخاص، بس شو نسوي؟ مرات تنتظر من يمنا. سمعني. اي خالد. اقول ناكر المعروف، ناكر المعروف معروف بصفات وحده منهن والله ما عنده شرف. ايش قد غسلت بماي موقفكم هذاك الحد قبل ساعات اغسله وما نظف. الله. مختصرها المرة دبيت ببراي. وقسم دست برجلي معتبره قطف. هسه وينه؟ هسه وينه؟ هسه وينه الشبع منك؟ هسه عافش لو خذاك؟ لا. قسمة السداء اختي وحيدر العفت براج دمشي رخيصة. جاي تقول نفتح باب لسنين ما.